هنعمل بقى كفتة داوود. حاجة سريعة كده. معايا هنا نص كيلو او اكتر شوية لحمة مفرومة. ده بصل بقى انا فرماه وعصراه من المية بتاعته، هنزله. ده حوالي بصلتين كبار. هبدأ احط التوابل بتاعتي. هحط شوية بقدونس مجفف، فلفل اسود، السبع بهارات السوري مش التانية، بهارات لحمة، ملح. هقلب بقى الخلطة دي كويس، هقلب اللحمة كويس مع بعض كده مع البصل. خلاص كده انا مزجتهم كويس مع بعض. هبدأ بقى ايه اعملها كور كور، حجم زي ما انا عايزة. اعملها حجم كويس مش كبير ولا صغير اهي. هعمل بقية الكمية بتاعتي بقى الحجم اللي انت عايزاه. دلوقتي بقى دي صينيه فيها معلقه سمنه، وحطها على النار وهي سخنت خلاص. هنزل فيها بالكفته بتاعتنا اللي احنا كورناها مع بعض واحده واحده كده بقى، وهنحمرها مع بعض. بسم الله. دلوقتي بقى بسيبها شويه وبعدين بقلبها. اول لما تلاقي ان هي بدات تاخد لون هنحمرها كده كده، هتاخد لون من جميع الاتجاهات. زي ما انتم شايفين معايا كده خلاص هو خد اللون من الجنب اللي كان تحت. انا قلبته لما ياخد لون زي اللون ده بالظبط هنكمل بقيه الخطوات بتاعتنا. بصوا بقى يا جماعه، هي خدت اللون معايا من تحت برضو. انا بقى مجهزه ايه، مجهزه صلصه. تقدري تعمليها بالطماطم اللي عندك عادي، تضربيها في الخلاط وتصفيها وتنزلي على بصلايه تكوني مشوحاها في سمنه وبس. يعني هي بس كده. وانا بقى سبتها لما تتسبك وهضيفها دلوقتي على الكفته. ضيف الصلصه اللي انا قلت لكم عليها. بسم الله. دلوقتي بقى هغطيها واسيبها كده بتاع مثلا 5 دقايق، وبعد كده نبص عليها نشوفها استوت وايه الدنيا معاها. كده خلاص هي استوت وتحفه وشكلها جامد جدا. هنقدمها بقى مع بعض ونشوف هنقدمها مع ايه. ما خدتش بتاع 12 دقيقه، اقل من ربع ساعه على النار. زي ما انتم شايفين اكلتنا خلصت. انا قدمتها مع الرز الابيض. الرز الابيض ده انا عملته قبل كده في وصفه الفته، رائع وطعمه حلو. دلوقتي بقى هندوق مع بعض ونشوفها. شكلها جميل اصلا والالوان ميكس حلو. هاخد مثلا كفتايه كده اهوت بالصوص. رائعه. هبتدي بقى ادوقها دلوقتي واشوف عامله ازاي. بسم الله. شايفين مستويه ازاي اهوت. ما خدتش على فكره معايا 12 دقيقه، ما كملتش اصلا. هدوقها الاول هي لوحدها. بسم الله. طعمها تحفه جدا جدا وحلوه وسريعه وما خدتش معايا وقت. هاكل بقى حبه من الرز كده مش كتير ومعاها. طعمها خطير يا جماعه، بجد جربوها، سهله وسريعه. اشوفكم بقى ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسوش طبعا لو عجبكم الفيديو اللايك والشير والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. اشوفكم في فيديو جديد باذن الله.